ولكن نعطيو راسنا موعد، انتخابات ما بقى لهاش. قال له اش كيدير باك؟ قال له غياط. قال له الحمد لله على رمضان تقاضى. السي الحكومه كي هادو الحكومة هما اللي تيقول لك ديك القضية ديال وكلوا الفول بقشورو، هما هادو تيقول لهم وكلوه بقشورو. الناس كيموتوا بالجوع وتيقول لهم كلوه بقشورو، ما تبقاوش تلوحوا القشور ديال الفول. وما لقاو الفول بعدا باش ياكلوه بقشورو. ما حاسينش بهم، والله ما حاسين بالمواطنين. منين المراة تمشي دابا تشري حولي، المراة اللي هي ارملة، المراة اللي هي مطلقه، بحال كدابز مع النفقة اش توصل بها ولا ما توصلش، وكاع ما مشيش غير المراة المطلقة والارمله، المتقاعد اللي كيشد 1000 درهم في التقاعد ديالو، العسكري اللي كيشد 500 و560 و700 و800 درهم في التقاعد ديالو، الناس ديال الامن الخاص اللي كيشدوا 2000 درهم و1500 درهم، هادو اللي كيشد كاع حتى 3000 درهم، اللي خدام في مقاوله كيشد 3000 و 4000 درهم، كي غادي يدير يشري حولي باش يعيد بوليداتو؟ وكيمشيو مساكين يدابزوا ويسلفوا ويتشنقوا. راه حنا قلنا سنة، وعاوتاني الناس كيخرجوا تيقول لك اودي هذا راه سنة، راه ماشي، راكم ماشي ملزمين، راه الانسان كاع جا غالي يدير بناقص منه. واش عباد الله ما بغيتوش تفهموا؟ راه كاين الناس اللي كيفرحوا، راه خصكم تقربوا للناس، عاد هضروا، قربوا للناس، شوف المعاناة ديالو. راه العام كله هو تيعين تيحسب العيد فوقاش غياكل اللحم. راه ما تنقللوش من المغربي اللي تنقول من العيد العيد تياكل اللحم. هذه واقع، هذا واقع كيعيشوا المواطن المغربي. الناس كيفرحوا نهار العيد لانه ورثنا على انها سنة، ورثنا على انه عيد، ورثنا انه فرحه ولمه ديال الاسرة، وكنعيشوا الشعيرة ديالنا، هادشي ورثناه. ولكن الواقع عندنا بزاف ديال الناس كيفرحوا حيت غادي ياكلوا اللحم. واش عباد الله الحكومة واش ما عارفينش هاد القضية؟ واش ما عارفينهاش؟ الناس كياكلوا اللحم من عام لعام. كنت تنقولها وانا مغامر وانا تنقول هذه الكلمة، ساعة ملي توصلت بالمكالمات ديال الناس والرسائل ديال الناس كياكدوا وكيقسموا بالله، تيقول لك والله ثم والله قلت الحق اننا ما كناكلوا اللحم الا من العيد للعيد، ولا لا كانت عندنا شي مناسبة ولا شي عراضه ولا شي صداقه، هذه هي اللي كناكلوا فيها اللحم. هادشي علاش حنا كنعينوا العيد، وهادشي علاش كنمشيو نسلفوا باش نشريو العيد، حيت وليداتنا تيعينوا ذاك النهار ديال العيد. وهما الناس كيسحبهم اللي ما بغاش العيد جا غالي ما يعيدش، ما هي عنده هذا الاختيار، لا هو حر. الراجل الا كان بوحدو ما يعيدش كاع، سنة وليس فرض، ما عندكش الامكانية معفي منها، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. المراة بوحدها ما كاين مشكل، ولكن اللي تكون المراة عندها وليدات صغار وعندهم بالنسبة ليه الحولي شي حاجة مهمة، داك الوليد غادي تفهم له راه سنة، غتفهم له بانها ماشي فرض، غتفهم له بان لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وليد صغير كنشوف شي صور قدامي كيبانوا لي في السوق في الشوارع كيفاش كيشوفوا الحولي وكيفاش كيتقداو الحولي، واحد الشوق، واحد الفرحة، الوليدات صغار كتشوف واحد الفرحة. لكن هاد الناس اللي ذكرت، هاد الفئات، المتقاعد، الامن الخاص، هادو اللي كيسربيو الماكلة، اللي كيمشيو بالدراجات النارية كيوصلوا الماكلة، كيسلموا الماكلة السريعة، الارامل، المطلقات التي لا يتوصلن بالنفقة وبتوسعه العيد، والمتقاعد العسكري، وهذوك ديال الامن الخاص، والموظفين والاجراء في القطاع الخاص اللي كيشد 3000 و 4000 درهم، كي غادي يدير يشري دابا حولي ب 3000 درهم؟ تيقول لك جوج الحوايج، الا ما شريتش الحولي غنخلص الكرا، ولا شريت الحولي ما نخلصش الكرا هذا الشهر. والمسالة ديال الحولي ما تتناقش، يعني خصو يشريها. انا قلت لك راه تيعاين، هذيك هي فين غادي يتبرع. اذا شوية ديال الاحساس، الاحساس ثم الاحساس. المسؤول خصو يحس بالمواطن.